أنا ابنة سوريا، عن طفولتي سأروي لكم حكايتي. أما بعد، فلم يسجل التاريخ لطفولتي قصصا، أما قبل مقيدة بركام بيتي فوق رأسي، وبيني وبين ظلي روح من دمي. قالوا يد واحدة لا تصفق، ويدي التي كانت غطاء رضيع من السقيع، وسقف بيتي وسادتي، وغطاء ليلي حطام بيتي. أنا ابنة سوريا، أرض المعجزات الإلهية، لم تقس الأرض بزلزالها، فقد مضى وقسى البشر بالجفا. في هذه الدنيا أنا كطير رضيع فتح عينيه للحياة، إذا ما نوى الطيران نزع جناحه من جسده، واقتلعت جذور أشجار كنت أحتمي بظلها، ومن فوق غصونها سقط عش طائر حين حل الخريف في صلب الشتاء على غير عادته، يتيمة متيمة بعالم جفا وقسى واستوحش بصده. أما بعد، فأبلغ تحياتي لمن فيها، فمن آل الزلازل لنا أبلغنا بحبنا بها. نحن شعب سوريا، نحن الدفء في بردنا، نحن حصون حروبنا ومعاركنا لنا ونحن لها، مدافعنا إيماننا وسلاحنا وقارنا. نحن حروف سوريا ونقاطها، مجدنا هنا وأرواحنا فداء لها. من نزل أرضنا فضيفنا ودياركم قلوبنا، ومن طال هجره وقسى بالجفا فلنا رب هو أرحم بنا.